الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله وحده لا إله إلا الله استقيموا واعتدلوا إلى الصلاة يرحمني ويرحمكم الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا
اليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين وكان الله على ذلك قديرا. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأعل بفضلك كلمتي الحق والدين وأيد جندك المجاهدين وابعث لهذه الأمة حاكما عادلا مسلما يقودها إلى الطريق المستقيم. اللهم كن لإخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم كن لإخواننا المستضعفين في غزة. اللهم كن لهم عبدا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم احفظهم بعينك التي لا تنام وركنك الذي لا يضام يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا رب العالمين. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم كن للمستضعفين في كل مكان. اللهم اجبر كسرهم. اللهم ارحم ضعفهم. اللهم أقل عثرتهم. اللهم أنزل السكينة على قلوبهم يا رب العالمين. اللهم إنهم جوعى فأطعمهم. اللهم إنهم عراة فاكسهم. اللهم إنهم خائفين فأمنهم يا رب العالمين. اللهم إنا نستودعك أهلنا المستضعفين في كل مكان. اللهم كن لإخواننا المشردين والنازحين واللاجئين والمظلومين والمقهورين يا قوي يا جبار يا منتقم. انتقم لهؤلاء يا رب العالمين. انتقم للمستضعفين وللمقهورين وللمظلومين وللمنكسرين يا ربنا يا رب العالمين. اللهم عليك بأعدائك أعداء هذا الدين فإنهم لا يعجزونك يا رب العالمين. اللهم صب صوت غضبك وانتقامك على الكفرة والمجرمين. اللهم ارفع عنهم عافيتك. اللهم ارفع عنهم حلمك. اللهم ارفع عنهم إمهالك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر يا رب العالمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا رب العالمين. اللهم ثبت أقدام المجاهدين. اللهم قو عزائمهم. اللهم اربط على قلوبهم. اللهم كن لهم عونا ونصيرا يا رب العالمين. اللهم صوب رأيهم. اللهم سدد رميهم. اللهم دافع عنهم. اللهم ارم عنهم يا رب العالمين. اللهم احفظ المسجد الأقصى وبيت خليلك إبراهيم من دنس الغاصبين ومن عدوان المعتدين ومن مكر الماكرين يا رب العالمين. اللهم فك أسر المأسورين وارتب سراح المسجونين وردهم إلى أهلهم سالمين غانمين غير خزايا ولا مفتونين في القريب العاجل يا رب العالمين. اللهم تقبل جميع الشهداء واجمعنا وإياهم في جنات النعيم. صل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.